السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثالث الإعدادي، أهلا وسهلا بكم على قناة علاء هشام. الحمد لله شرحنا الدرس الثالث في الوحدة الأولى، وده المراجعة عليه وحل أهم الأسئلة وأسئلة الامتحانات للدرس الثالث في الوحدة الأولى، وهو درس الكميات القياسية والمتجهة. أول سؤال معانا: اكتب المصطلح العلمي الدال على كل عبارة من العبارات الآتية. أول واحدة بقول لك إيه؟ كمية فيزيائية يكفي لتحديدها تحديدا تاما معرفة مقدارها فقط، فدي الكمية الفيزيائية القياسية. أما الكمية الفيزيائية اللي في السؤال في رقم اتنين لها مقدار وليس لها اتجاه، كمية قياسية برضو. طب الكمية الفيزيائية رقم تلاتة كمية فيزيائية قياسية وحدة قياسها الكيلو جرام. كيلو جرام تقول له كمية فيزيائية قياسية برضو. يبقى بقول لك كمية فيزيائية قياسية وحدة قياسها الكيلو جرام. ايه هي اللي وحدة قياسها الكيلو جرام؟ صح، الكتلة. أربعة كمية فيزيائية يلزم لتحديدها معرفة مقدارها واتجاهها لكمية فيزيائية متجهة. خمسة كمية فيزيائية متجهة وحدة قياسها المتر لكل ثانية. ايه؟ طبعا العجلة. رقم ستة طول مسار الفعل الذي يسلكه الجسم المتحرك من موضع بداية الحركة لموضع النهاية لها. هو بيقولك طول مسار الفعل يبقى ده المسافة. السبعة المسافة مقطوعة في اتجاه ثابت من موضع بداية الحركة إلى نحو الموضع النهائي لها، ده الإزاحة. تمانية طول أقصى خط مستقيم بين موضعي البداية طول أقصى خط مستقيم بين موضعي البداية ونهاية الحركة، ده الإزاحة برضو. نخش على المسافات. تسعة المسافة الكلية المقطوعة خلال وحدة الزمن، ده إيه؟ هتقول ده السرعة. السرعة القياسية. أما الإزاحة المقطوعة خلال وحدة الزمن ده السرعة المتجهة. المعدل الزمني للتغير في الإزاحة ده برضو السرعة المتجهة. 12 كمية فيزيائية متجهة تساوي مقدار الإزاحة الحادثة في الثانية الواحدة. كمية فيزيائية متجهة ماشي تساوي مقدار الإزاحة الحادثة في الثانية الواحدة. ايه هو؟ يبقى 12 سرعة متجهة برضو. أكمل العبارات الآتية بمناسبها. بقولك تعتبر العجلة كمية فيزيائية، تقول له العجلة كمية فيزيائية مشتقة، بينما الكتلة كمية فيزيائية قياسية. اتنين طول قلم 6 سنتي كمية فيزيائية. مديك طول، يبقى ده كمية فيزيائية قياسية لأنه يكفي تحديد مقدار يكفي تحديده معرفة مقداره فقط. تلاتة إزاحة الجسم خلال فترة زمنية لا تعتمد على طول مسار حركة الجسم لو المسافة يعني فقط، بل تعتمد على إيه؟ على المقدار والاتجاه، يبقى تعتمد كمان على الاتجاه. أربعة يعتبر التحرك 25 متر شرقا كمية فيزيائية متجهة لأنه اداك المقدار والاتجاه شرق. خمسة عندما يتحرك الجسم في خط مستقيم في اتجاه واحد تتفق الإزاحة والمسافة في ايه وايه. لو قالك لو اتحرك الجسم في خط مستقيم في اتجاه واحد، اداك الاتجاه واداك المقدار، تتفق الإزاحة والمسافة في ايه؟ قول لي انت كده، فكر معايا. بص يا حبيبي، بيتفقوا في حاجتين. بيتفقوا في المقدار ووحدة القياس. ماشي. لما يتحرك الجسم في خط مستقيم في اتجاه واحد، الإزاحة والمسافة بيتفقوا في حاجتين اتنين: المقدار ووحدة القياس. ستة تسلق شخص جدار ارتفاعه 5 متر ثم عاد إلى الأرض مرة أخرى، فإن المسافة المقطوعة تساوي كام؟ تسلق جدار ارتفاعه 5 ثم عاد إلى الأرض مرة أخرى، يعني هو رجع تاني لموضع البداية بتاعته. المسافة المقطوعة تساوي، هتحسب وطلع ولا نزل يبقى 10، والإزاحة الحادثة تساوي 0. سؤال حلو جدا. بيقولك في الشكل المقابل تحرك الشخص من النقطة ألف إلى النقطة باء ثم غير اتجاهه للنقطة ج. عايز المسافة الكلية المقطوعة. المسافة الكلية بتجمع المسافات كلها اللي ماشي فيها. هو ماشي من ألف راح لب، من ألف لب 4، راجع تاني لجيم. بين جيم وأربعة 1 متر، يبقى هتحط الأربعة زائد واحد يبقى 5 متر. طب عايز الإزاحة الحادثة طول أقصر خط مستقيم. طول أقصر خط مستقيم هو راح من ألف لب، بعدين غير غير الطريق بتاعه راح جيم. يعني ايه موضع البداية ألف، موضع النهاية جيم. من ألف لجيم كام متر؟ 3 متر. إذا الإزاحة الحادثة 3 متر. 8 يعد ايه أسرع الحيوانات البرية حسب له سرعته القصوى 27 متر لكل ثانية، طبعا معروفة الفهد. تتفق السرعة المتجهة مع الإزاحة الحادثة في ايه وتختلف في ايه؟ السرعة المتجهة مع الإزاحة الحادثة في ايه؟ نهب اللهم صل على سيدنا محمد. بيتفقوا في الاتجاه وبيختلفوا في وحدة القياس. عندما يكون اتجاه الطيران في نفس اتجاه الرياح تزداد ايه؟ بتزداد سرعته للطائرة ويقل كل من الزمن والوقود المستهلكة. ده سؤال جه. اختار الإجابة الصحيحة من الكميات الفيزيائية القياسية.
هل نصف القطر والمساحة؟ طبعا هتقول لي غلط. الزمن القوة؟ غلط. العجلة والسرعة؟ غلط. الكتلة والإزاحة؟ صح ولا غلط؟ غلط. غلط يا محترم. ركز وبقولك من الكميات الفيزيائية القياسية نصف القطر والمساحة طبعا. يبقى الإجابة رقم ألف. رقم اتنين، لتحديد الطول والكتلة والزمن يلزم معرفة ايه؟ المقدار والاتجاه، ولا مقدار ووحدة القياس، ولا وحدة القياس، ولا مقدار واتجاه؟ لا، المقدار ووحدة القياس. يبقى رقم ب. رقم تلاتة بيقولك عندما يتحرك جسم مسافة 20 متر في خط مستقيم في اتجاه ثابت يكون مقدار ازاحته كام؟ 20 متر برضو، عشان هو هو الازاحة اللي هو طول أقصى خط مستقيم، هو ماشي من ألف مثلا لب. ألف لب دي ال20، يبقى الإزاحة من ألف لب برضو اللي هي 20. أربعة، عندما يتحرك الجسم في خط مستقيم في اتجاه ثابت، اداك اتجاهه ثابت، تكون النسبة بين المسافة المقطوعة ومقدار الإزاحة الحادثة. عايز النسبة، ركز، بين المسافة ومقدار الإزاحة، وبقولك ماشية في اتجاه ثابت وفي خط مستقيم، إذا الإزاحة بتساوي المسافة. يبقى رقم بقى. خمسة، إذا تحرك الشخص 8 متر باتجاه الشمال يليها 4 متر باتجاه الشرق، ثم 8 متر باتجاه الجنوب. ركز معايا، حاول ترسم وانت بتحل الحاجات دي. ارسم. تحرك شخص اهو، راح ناحية الشمال 8 متر، ثم راح بالشرق 4 متر، ماشي كده 4 متر، ثم 8 متر باتجاه الجنوب، راجع كده من 4 هنا 8. عايز ازاحته تساوي كام؟ انا ممكن احلها لك من غير اي حبشكنات، بس انت لا، انا هحاول اسهل عليك. وعايز الازاحة طول اقصى خط مستقيم من البداية للنهاية، وعايز طول الخط اقصى خط مستقيم من هنا لهنا. هنا 8 وهنا 4 وهنا 8. انا عايز طول اقصى خط مستقيم. اذا تقول له ايه بقى؟ مش احنا كنا قايلين ان الازاحة طول اكتر خط مستقيم؟ اذا هتطرح 8 اكسر 4 ديك 4، اذا الاجابة هتبقى د. ستة، تحرك عامل حول مخزون مبتدئ من نقطة ألف أو A، من النقطة A ألف، وحتى العودة إليها مرة أخرى، ما مقدار كل من المسافة المقطوعة والإزاحة الحادثة على الترتيب؟ هو عايز المسافة والإزاحة الحادثة وعلى الترتيب. يبقى أول حاجة هتجيب له المسافة، وبعدين أجيب له الإزاحة. ماشي. وبدأ من نقطة من النقطة إيه؟ من النقطة إيه، ماشي، وعاد إليها مرة أخرى، يعني ماشى زي مكتوب كده قدامك في الرسمة 50 متر للشمال، وبعدين 12 متر ناحية اليمين، معلش ده 120 مش 12، و50 متر رجع تاني كده 50 متر لتحت، و120 تاني ناحية الشمال. إذا لو عايز المسافة هتجمع له الحوارات دي كلها، إذا هتساوي 340، لأن 50 و120 و50 و120 340. طب هو عايز الإزاحة الحادثة، هو ماشي من موضع البداية ورجع تاني موضع البداية، إذا موضع الإزاحة بتساوي صفر. إذا الإجابة هتبقى ج. 7، عندما يكمل الجسم متحرك دورة كاملة في مسار دائري قطره 10 متر يكون مقدار الإزاحة التي أحدثها الجسم كام؟ ركز معايا، هو عمل دورة كاملة في مسار دائري، في دايرة كده، بدأ من موضع البداية ورجع تاني موضع النهاية، مقدار الإزاحة الذي حدثها صفر من غير ما كمل. وبكده نبقى خلصنا أهم الأسئلة وأهم التمارين الموجودة على الدرس الثالث في الوحدة الأولى. إن شاء الله لو في أي سؤال واقف معاك هتبعتهولي في التعليقات، وأنا إن شاء الله أرد عليك. وبس متنساش طبعا تعمل لايك واشتراك وصلي على النبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.